السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كالعاده قبل ما نبداو هبطوا تابوناو معنا. اولا تحيه لكاع الناس اللي تفاعلوا معنا، كاع الناس اللي شجعونا، كاع الناس اللي دعمونا. ما ننساش واحد التحيه لسي عبد الرحمن ولد بحريه من الجديده من خيرات الناس. كما شفنا ان البادره اللي طلقناها ديال كيفاش نرويو طيور وكيفاش نعتقوا حيوانات اللي كاين اللي ما كيلقاوش فين يشربوا، جاتنا فكره اخرى من الناس من عندكم نتوما. طلبتوا منا اننا مادام ان العيد قرب اننا نديروا واحد البادره باش كلشي يعيد، علما ان الناس ديال هذه المنطقه ولا بعض المناطق كيعيشوا في واحد الحاله مزريه اجتماعيا مزريه ماديا. كاين اللي ما عندوش باش يعيد. خليكم من واحد المقطع اللي درت من قبل فاش مشيت كندور على الناس المعوزين. اسم نشا سيدي؟ سعيد وحسين. سعيد حسين. ما يدا تترد ما يدا شي خصنا. ماني وانا نقمات خصني صدري تخورنا غير وتحاورني يا وتحا. ايش ورده؟ لا ورده قار، شرد غوري لا ورده قار سنه 30 العيد. ورده قار. لا ورده قار، يا تنظن كنا ورده قار. انا عيد ورده قار. كل عند قمه خدامتني الحيوان. هاي شن وتني هدت كانت المعاونات كانت رازقان كويس القمه. ورده طمزوي. ورده كانوا مزادو. هذا رساله للجمعيات اللي كيديروا الخير، وهذا ان الناس هذو ما عمرهم وصلتهم شي حاجه. وكنشوفوا هذه البنت هذه اللي ما كتقراش كتعلم السرحه دابا في هذا اللاج هذا. اولا التلميذ مغربيين ديك الصفر المغربيين غير نكراسو اللي ما تيجي نغيوين كراس القمه الخدام تفوناسي وري اللي ما يديك نغيوين وكادو وري اللي ما يدي مش نموت وري اللي ما تيجي نغيوين نديرو اللي ما تيجي نغيوين. صلات عندي. اذا هاد الناس كيطلبوا ابسط الحقوق وما لقاوهاش. كنتمنوا ان المسؤولين يشوفوا من هاد الناس هادو. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمك شا سيدي؟ نكينهرو هناش ما يدا التلميذ مغربيين. وهذا السيتور شان تعاونيه شويه يتغرق السناغ معنا والغرق معنا ما نبنو نراشان البني معنا مش نوفا نرى معنا امان لمنطقتنا كي راه غلين وامان بعدنا غوامان شوي نرى سيدي لا ورغري اللي شنو سيد لا امان لا امان لا نغوري يدا سيداتين ورتايلي سيد شان سنه الفيديو تاي تغوري اللي عندها تخدغيات ورغوري ليا سيد ورغوري ودياتي انقما وين. كما كتشوفوا انه كيطلب ابسط الحقوق اللي هما الضوء والماء، وكيطلب ما كيطلبكمش انكم ديروا ليه شي حاجه اللي كثيره، ولا كيطلب غير الحقوق ديالو بسيطه. شكرا. الناس حتى هما مغاربه، هاد الناس حتى هما عندهم ولادهم بغاو يفرحوهم وعندهم ولادهم كيقولوا لهم ان الناس عيدوا ان الناس شراو الحولي وهما ما شراوش. علاش ما نتضامنوش وكلنا نوضوا يد في اليد ونعاونوا هاد الناس؟ كيفاش غادي نعاونوا؟ ماشي تصيفط ليا الفلوس، لا، لان هذه القضيه ديال ان الواحد يصيفط الفلوس هي فاش كيكون النصب وكيكون شفنا القضيه اللي ناط بين الزروالي وبين مول الكاسكيطه. القضيه هي انك غادي تصيفط الفلوس وغادي تقيد الاسم ديالك وشحال صيفطتي، وغادي تولي تقيد. مثلا كاين الناس اللي ما بغاوش الاسماء ديالهم يبانوا، بغاو يديروا الخير بلا ما يبانوش، كيتقيد اللقب. الفيديو الجاي من بعد ما نتلقاو المساعدات غادي نجيب نحط لكم لا ليست وغادي نقراها. اللقب ها شحال عطاه، هذا شحال عطاه، ونديروا في التالي ها شحال المجموع، ونصوروا ملي نمشيو للسوق ونصوروا ملي نقتنيو هذا الكبش باش نديوه للناس. كاينين الناس بحال هذوك اللي صورت راه ساكنين في غار، صور لنا عائله ساكنه في غار. كيفاش كتعيش هذه العائله هذه؟ راه غار، راه ماشي زعما شي دار مكرفسه ولا. حفروا في الجبل باش يسكنوا. خليكم مع الفيديو باش تفهموا علاش كنهضر. كندوري شرم نانيا ديجن والو ريجين شاي وين سا نقيم تعيش هذا شوية أسفل مش نغي نخدم شي ولا نخدم شي نقيم ديال نساشيني تورر خشا ولا نصح
شفنا كيفاش هاد المراه والعائله ديالها ساكنين في غار، حافرين جبل باش يلقاو فين يجلسوا، حافرين جبل باش يلقاو فين ينعسوا. وكتلقى واحد ناعس في اوتيل 5 ايطوال مكسل وكيقول لك لا انا هادي طلعت هادي نزلات، ما قدرش انه يساعد هاد الناس، ما قدرش انه يحيد واحد 1000 درهم ولا 2000 درهم اللي عنده عاديه بحال حيدها بحال ما حيداش باش يعاون هاد الناس. وكنقولوا المشكل في الدوله، مشكل الدوله، ما المشكل حتى بيناتنا وما كتضامنوش. باش ما تجيش نوريوك العنوان، اجي نوريوك العنوان ديال هاد السيده وتشري لها اضحيه، واجي نوريوك ديال دوك الناس اللي صورت في الجبال وتشري لهم اضحيه وتعاونهم، نتسمى اننا كنتعاونوا. ماشي كتلقى وحدين شبعانين 1000 درهم كيعطيها غير لولدو كيمشي كيسهر بها الليل ويجي الصباح رسالات، وباش ما يعاونش بها واحد مسكين اللي محتاج. وهذاك الشيء اللي غادي يلقى لقدام. هذا هو المشكل اللي فينا في المجتمع ديالنا، وديما كنلصقوه ديما في المسؤول. ومتفق معكم ان المسؤول من الدرجه الاولى، ولكن حتى حنا خصنا نتعاونوا بعضياتنا. هذا هو الميساج. واش بان لكم في هذا البادره الثانيه؟ لان كلشي غادي يكون واضح، كلشي بالاسماء. في التالي في اخر فاش نمشيو نجيبوا الاضحيه غادي نديروها شحال جمعنا قدامكم ونحطوها قدام الفيديو باش كلشي يشوفها. الناس اللي بغاو اللي عادي يبانوا الاسماء ديالهم غادي نديروا الاسماء ديالهم، الناس اللي ما بغاوش يبانوا يختاروا اللقب هما. اختار انت اللقب اللي بغيتي كما بغا يكون باش تعرف ان داكشي اللي صيفطتي راه تحسب، راه جمعناه. فاش كنجمعوه كنمشيو نقتنيو الاضحيه وبالفيديو بالسيد اللي باع لنا بشحال باش باع لنا بشحال باش عطينا. ما كرهناش نشريو 5 ديال الاضحيات وندورهم على الناس اللي مخصوصين ونعطيوهم ونفرحوا عائلات اللي تكون درتي يديك معنا. كنتمناو ان هذه الفكره اللي جاتني، هذه الفكره ماشي ديالي، نتوما اللي قلتوها ليا وانا جزت فيها هذه الشفافيه باش تكون شفافيه، باش غدا ما تقولش ان صيفطنا الفلوس غير هكاك، لان ديك القضيه ديال غير صيفطوا ونشريو غير صحيحه. خص انك تصيفط وتعرف بلا راه فلوسك راه دخلوا في الحساب، ماشي غادي تصيفط وصافي راك صيفطتي وهذاك مشى شرا ما عرفناش شحال باش شرا، ما عرفناش واش شحال وصلوا شحال دخل عنده. الرقم الواتساب ماشي ديال الحساب، الرقم الواتساب ديالي غادي تلقاوه لتحت باش تصور حتى الميساج. حتى الا ما شتيش فلوسك هنا في الورقه غادي تصور داك الميساج وفضح لي كما بغيتي. كنتمناكم التوفيق، كنتمناو ان هذه البادره تعم، ماشي غير انا اللي نديرها. الصراحه ان ما كرهناش جمعيات ينوضوا يديروا هذه البادرات، ولكن تكون بشفافيه، تكون بنزاهه، تكون بحاجه اللي تقدر تشجع حتى المحسنين انهم يعطيو. ماشي المحسن انك يرمي بحال اللي رمى ويا الاجر كيهزو داك المحسن، مجرد انه يصيفط وفي نيته انه يساعد شي عائله داك المحسن هز الاجر. ولكن شكون غادي يهز الدم هو الواحد الا كلا ريال من دوك الفلوس. هذه كنديروا حنا برك علينا غير لي فيف ديال لي فيديو الحسنات والفلوس كلشي غادي يمشي لبلاصتو. وواحد القضيه نفترضوا ان داك المال اللي جمعنا كيشري لنا غير حولي واحد وشاطو شويه ديال الفلوس، كنقترح عليكم الا بغيتوا اننا نشريوه حوايج والبسه للابناء ديال دوك الناس باش يفرحوا في العيد. وهذه اقتراح، وفي لي كومونتير وفي لي ميساج ديالكم في الواتساب غادي تقولوا لنا واش داك الاقتراح صائب ولا لا. هادشي بغينا نديروه اول بادره تكون بشفافيه، اول بادره تكون بالكالكيل، تكون بورقه باينه الاسماء، وغادي نفتيهم عليكم هذا شحال عطى هذا شحال عطى هذا شحال عطى. من حقك انك ما تبانش، كما قلت لكم انك غادي دير اللقب ديالك ونقيدوه باش تعرف ان فلوسك وصلوا. دير اللقب وتبع عليه شي رقم باش ما يكونش الالقاب متشابهه. المهم ما نعطيكم لا حساب ديالي لا والو، كاين الرقم ديال الواتساب غادي تلقاوه في الديسكريبسيون، كاين الرقم ديال الواتساب تواصل معايا. وحنا بغينا نديرو خير من هنا للعيد، اننا ما كرهناش نفرحوا عدد كبير د العائلات، واللي قريب لينا كنتمناو انه يجي يعاوننا. اللي قريب من المدينه ديالنا يجي مرحبا به يعاوننا، لا بالمساعده اليدويه لا بالمساعده الماديه لا شحال من حاجه. كنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو لاقصى درجه. عارف ان العديد ما غاديش يبارطاجي حيت انا ماشي عزوز ما كنسبكش، عارف ان العديد ما غاديش يبارطاجي حيت انا ماشي صاريكول ما كنسبكش. كنتمنى ان الناس ديال الخير والناس اللي بغاو الخير والناس اللي بغاو العائلات انهم يعيدوا يبارطاجيو هذا الفيديو عندهم، لا في الفيسبوك لا في لي جروب في الواتساب لا في بزاف ديال البلايص. كنشكركم بزاف.